اليوم فيديو خفيف ظريف غادي نشوفوا فيه التشكيله اللي بالمرتقب انه يدخل بها وليد الركراكي، وغادي نشوفوا الخصم ديالنا جنوب افريقيا، غادي ندويو عليه واحد شويه ونشوفوا المسار ديالو كيفاش تا وصل لدور الثمن النهائي. بالنسبه للتشكيله المتوقعه اللي غيدخل بها وليد الركراكي حيت عنده الاصابات بزاف، حراسه المرمى راكم عارفين ياسين بونو، الظهير الايمن اشرف حكيمي، الظهير الايسر هنا واحد المشكل صغير، واش غادي يلعب مزراوي حيت ما بقاش مصاب، ولا غيلعب عطية الله اللي ديجا هو لاعب بدل هذوك اللعابه كاملين اللي هما تيلعبوا 95% منهم تيلعبوا في سان داونز، اولا غيلعب محمد الشيبي. انا بالنسبه ليا يلعب عطية الله مزيان. في لاكس غادي يكون نايف اكرد، ولكن واش غيكون معاه رومان سايس اولا غادي يكون معاه يونس عبد الحميد، حيت رومان سايس كان نقص عنده واحد لا بليسيور، واش برا منها ولا ما براش. انا صراحه في بلاصه يونس عبد الحميد كنت باغي نشوف اشرف داري، كنت باغي نشوف بانون، كنت نشوف جواد الياميق، هادو اللي كامل المدافعين كانوا مشاو مع القطر المونديال، ولكن الصراحه ما حافظوش على الرسميه ديالهم. وسط الميدان غادي نلقاو المرابط بالمثلث، وغادي نلقاو أناحي، وغادي نلقاو سواء غادي يكون سالم أملاح اولا غادي يكون السيباري. سالم أملاح اللي كان داير بعض الاخطاء وخدا الصفراء وتسبب في ضربه الجزاء الاخرى اللي كانت، واش غادي يخليه الركراكي ولا غادي يحيدو غيدخل بلاصتو السيباري. في الهجوم بكون ان ما كاينش زياش وما كاينش بوفال، انا كيبان ليا في بلاصه بوفال غادي يكون عدلي، وفي بلاصه زياش غادي يكون الزلزولي. انا هادشي اللي بان ليا، حيت الاصابات بزاف، اصابات كاينين كثار وما عندوش ما يدير، هكا ما عندوش ما يدير. راس الحربه 100% غادي يكون نصيري اللي كان الماتش الاخر ما لعبش وخلاه بالعاني الركراكي باش يكون في الفورمه ديالو. فالرومبلاسون ديالو راه كاين الكعبي، كاين تسودالي، كاين ريتشاردسون، كاين الدراري بزاف. الان غادي نشوفوا المسار ديال المنتخب ديال جنوب افريقيا. بالنسبه لمسار منتخب جنوب افريقيا في النهائيات، فهما في الماتش الاول 2-0 مع مالي، في المباراة الثانية ربحوا ناميبيا 4-0، وفي المباراة الثالثة تعادلوا مع تونس. المدرب ديالهم هو هوبو بروس. الخطة اللي لعبوا بها في الماتش الاول ماشي هي اللي لعبوا فيها في الماتش الثاني، وماشي هي اللي لعبوا بها في الماتش الثالث. الخطة اللي لعبوا بها في الماتش الاول هي 4-4-2. الجهة اليسرى هي أخطر جهة فعالة عندهم، وهي اللي خطيرة بزاف، بينما كنشوفوا الجهة اليمنى دفاعيا هي أضعف جهة. الظهير ديالهم الأيمن كيقوم بالصعود متكرر وصعود متكرر بزاف. المباراة الثانية الخطة ديالهم كانت هي 4-2-3-1. إلا جينا نشوفوا فالخطة الأولى والخطة الثانية فهما مختلفين بزاف. الخطة الأولى فهي خطة هجومية، كان باغي يهجم. المباراة الثانية نظرا للخصم ديالهم ناميبيا اللي هي فرقة نقدروا نقولوا عيانة، لعبناهم ببلوك ميديوم يعني متوسط. المباراة الثالثة اللي خاصو يربح فيها وكان مع فريق القوي اللي هو فريق تونسي، فرجع للخطة الأولى اللي هي 4-4-2، ولكن مع ذلك تعادل مع تونس وما قدرش يربحها. كانت هذه هي الحلقة ديال اليوم، كنتمنى تلام الاعجاب ديالكم، والموعد ديالنا ان شاء الله غادي يكون الى داز المنتخب الوطني المغربي لدور ربع النهاية. السلام عليكم.